سلام خواتاتي، كي راكم؟ كي راهم العزاز عليكم، ولادكم، والديكم؟ الصحة مليحة؟ الحمد لله. يا راني اناني غاية، وانتم ان شاء الله تاني تكونوا غاية. شوفوا خواتاتي، اليوم بديت لكم الفيديو من الصباح، درت غادي نشارككم فطوري ونشارككم غسيل تاع les couvertures وال couettes باش نقص على روحي. راه الصيف والحمان، هذا le moment اللي الواحد يغسل فيه صوالحه وينقص عليه القش. شوفوا خواتاتي، هنايا بغاو لي ولادي الرشته، يبغوها، يموتوا عليها. ملي ذاقوها ما بغاوش. Chaque week-end لق عندي الرشته في الدار، واليوم الجمعة obligé نديرها لهم. ما بغاوليش طعام، بغاو رشته. شوفوا خواتاتي، هنا عندي رشته، عندي ندير معاها quantité تاع بصل، لفت، كابويه. كاين اللي يقولها courgette وكاين كابويه، كل واحد وش يقولها. وهذه الاكلة مشهورين احنا فيها الجزائر، ماشي جهة الغرب، جهة الوسط. Les Algérois يديروها بزاف، وحنا تاع الغرب من ذقناها عجبتنا وما بغيناش نخطوها. شوفوا هنايا عندي بيض السمان باش نزوق به من الفوق، عندي العطور، قرفه، كبابه وحرور، هما هذا اللي يديروه. بصح حنايا انا العائلة تاعي تبغي la couleur شوية في المرقه، غادي ندير شوية كركب ولا زعفران ولا كل واحد وش يبغي يدير. هنا عندي quantité تاع اللحم، وكاين اللي يبغي يديرها بالدجاج يديرها، mais راه كاين اللحم درنا اللحم، وخطرات نديروها بالدجاج. شوفوا عندي هنايا الدهان وعندي السمن، ننصب بهم القدرة باش نطيب المرقه، وتاني ندهن بيهم الرشته. وعندي الحمص هنا، عندي الحمص والزيت باش نرمي في القدرة وباش ندير في الرشته باش نحلها، وهنا الماء باش نمرق القدرة تاعي. غادي هنا نبدا، راني دايرة شوية زيت وشوية سمن وشوية دهان. غادي نشعل على الكوكوط تاعي، ندير فيها اللحم، quantité تاع اللحم اللي عندي. وعندي هنا البصل، اشيت البصل، اشيته في ال hachoir، غادي نزيدها عليهم. ونخلي القدرة تاعي تتقلى مليح مليح، نزيد لها التوابل، نزيد هنا كبابه، قرفه، quantité تاع حرور، حرور، هنا عندنا la couleur، سكنجبير ولا كركب اللي تبغوه ديروه. زعفران، غلطت شيرات، هذا زعفران ولا كركب ماشي سكنجبير. هذا اللحم ما نديروش فيه سكنجبير، سكنجبير نديروه في الدجاج. ندير quantité تاع ملح، quantité تاع ملح. نزيد عليها الحمص. شوفوا زدت الحمص ونخليها تتقلى شوية، نبلع عليها خليها تتقلى شوية. وهنا عندي البيض تاع السمان غادي نديره يطيب. البنات هنا قليت القدرة، هي تقلى، تقلى القدرة. قلات bien البنات، كلشي تقلى. غادي نزيد عليها الماء نمرق، نزيد لها الماء، نخليها تغلي باش نفورها هنايا، خليها تغلي. غادي هنا شوية حليت الرشته اللي حليتها باش ما تلصقليش. نحلها بالزيت مليح هكا، نحلها بالزيت هنايا نحلها، ومن بعد كي تغلي المرقه نديرها تفور كيما هكا، نسيبوها نقلعوها. شوفوا البنات مين تروحوا تشرو supérette ولا شوفوا مليح مع راه الحمان، des fois تكون ضايعة، تكون فيها moisissure. وماذا بكم راه الحمان، الحمص، الروز، هادو كاع صوالح تاع قطاني ديروهم يا في الفريجيدير يا في ال congélateur، parce que الحمان يسوسو، يديروا ديك السوسه وتولي ديك السوسه ça y est تنقاس، كلشي ينقاس. راه الحمان ماذا بينا نستحفظوا على صوالحنا، كلشي راه غالي البنات، كلشي راه غالي. نحلها مليح، شو اللي تصيبوها معجنه كيما هكا قلعوها، ما تخلوهاش غير تزيد تتعجن ب la vapeur تاع التفوار، دير داك الفرططو كيما القطاني، العدس، الحمص، كلشي هادو الصوالح هكا كي يحمى الحال نديروهم يا في السميد، surtout السميد. مورلي دهنتها بالزيت، غادي ça y est القدرة تاعي ça y est فارت، غادي غلات، c'est-à-dire غادي ندير الرشته تفور. كي غلات لي القدرة غادي ندير الرشته تاعي كاع كامل تفور هنايا. نخليها تفور، نغطي عليها ونخليها تفور، خليتها تفور. وهنا عندي ça y est بيض السمان هاي نقية ان شاء الله. شوفوا البنات هنايا ça y est نقيت الخضرة، هذه اللفت وهذه كابويه. دوك مين يطيب اللحم نزيد عليه والحمص، نزيد الكابويه واللفت نزيدهم، خاطش هما ما فيهمش الروح، يديروا هكا يطيبوا. بصح اللحم والحمص يدي الوقت باش يطيب. البنات ديروا des abonnés باش القناة شوية تطلع، و j'aime غير باش تتفاعلي القناة، راهي كاع تا واحد ما يشوف فيها. البنات غير شوية عدوني اختكم في الله، تهلاو فيا الشيرات شوية. هادو من بعد غادي نزوق بهم الفوق في ال plat تاع الرشته. نتوما الجمعة اش ديروا؟ ديروا طعام، رقاق، رشته كيما هكا، اش ديروا خواتي؟ ولا تشيشه ولا اش ديروا؟ اش تبغوا؟ plutôt ولادكم شي يبغوا، كل واحد وش يبغي، كل بلاد وش دير. حنا الجزائر بخاص كل منطقة والطبق التقليدي تاعها. هنا ça y est الرشته فارت، التفويره الاولى انحرقت، بسم الله. غادي نديها هنايا نعاودها، ما نعاودهاش بالماء، نعاودها بالمرقه تاع المرقه تاع المرقه اللي طيبناها. ها هي المرقه، المرقه فيها الملح بصح نزيدو غير شوية تاع ملح. هالخط مداري نصفيها، بصح هاد الخطرة ما صفيتهاش خاطش ولادي يبغوا ما يقولوش، وانا نبغي داك البصل اللي يجي فيها هكا رقيق، داري نصفيها. بصح اليوم لا ما صفيتهاش. شوفوا خليت داك البصل باش يزيد يبننها، و des fois تاني يزيدها رشه تاع قرفه باش تجي بنينه. ونخليها تشرب مليح. ما درتلهاش الماء، درت لها المرقه اللي طيبنا فيها اللحم ونطيبوا فيها الخضرة، نسقوها بها. دوك نخليها تشرب ومن بعد نعاود لها تفويره زاوجه وندهنها بالدهان والسمن. شوفوا البنات هنا ça y est المرقه طابت، اللحم طاب اللي درناه ها هو طاب، والحمص ثاني طاب، الحمص طاب. غادي دروك نزيد الخضرة فيها، نزيد هنا الخضرة، الكابويه. هادو بالخف يطيبوا، ما نرموهمش مع اللحم، اللحم يدي الوقت في الطياب. بصح لا اللفت والكابويه يقعدوا. يديروا غير هكا ويا. Des fois من نبغي المرقه تكون ثقيلة نرابي حبه لفت فيها، تتقال المرقه تجي ثقيلة، بصح لا اليوم بغيتها خفيفة، مع راه الحمان وراه بقى خفيفة. هنايا دوك طيب لي الخضرة ونسقي معاكم الطبق تاعنا من طيب الخضرة. وهنا شوفوا البنات، هنايا بغيت سكر برقوق، رميت شوية، c'est-à-dire la quantité تاع برقوق نفسها la quantité تاع السكر، غرفيه تاع برقوق مع غرفيه تاع برقوق مع غرفيه تاع سكر وغرفيه تاع ماء. وهنايا حبه بصل ودرت لها هنايا قرنفل، راني دايرت لها قرنفل هكا مدخلاته فيها كيما هكا، ودرتها صاينه كيما خنبتش نقطعها، ودرت معاها مشماش وحبات زبيب، هي وخليهم يطيبوا تتقال المرقه. من تتقال نطفوا عليها. درت شوية قرفه، شوية حرور، غير à peine هكا، و des fois ندير شوية سكنجبير، درت اليوم شوية سكنجبير. وهنايا البيضات درت لهم سانوج حبه طيبة، درت غير هاد la quantité نبغيهم كيما هكا، والاخرين خليتهم اللي ما يبغيش. عندي هنايا les couvertures راني باغي نغسلهم غير في الماشينه. هنا باغي ندير هادي نحلها، يا ربي. عندي هادي la couverture، عندي couverture و couette، دير هادي ومن بعد يا ربي c'est bon. درتها، بقات لي ال couette هنايا، بقات ال couette تاعها بالسيد. دوك كي تنغسل la couverture نزيد la couette موراها ان شاء الله يا ربي، خاطش الماء جا. انا كي يجي الماء صاي، كي يجي الماء سموني كيما قلت لكم، كي يجي الماء سموني نغسل، كي نشوف الماء يعطيني l'énergie، يدير لي تحفيز. شوفي كون نصيب الدار كاع نحطها نغسلها، الله غالب الماء يحيي بنادم. ماذا به الواحد يكون اللي ما عندهش الماء بزاف يدير les citernes، يعاونو دوك les citernes. وهنا غادي ندير produit، انا produit مبازي غير على ال produit اللي يغسل لي غاية زعما مليح، نعرفه باللي يغسل، ما نتبعش les marques، نعرف produit يغسل نديره. ما ندير معاه هذا معطر الالبسة مليح في la fin، في التشليله التالية يشلل به ويخرجوا علامة واحدة فيهم واحدة الريحة ما تامنوش عقلكم، وتقعد في القش، ما مطبقه يقعد شحال من يوم. كي تروحي تحلي l'armoire تاعك تصيبي فيها واحد الريحة تقعد طول بزاف. هنايا ça y est درت ال liquide هنايا باغي لونسيها، نديرها rinçage، ندير 3 vitesse، température 40، هاي نلونسيها تبدا تخدم، لونسيتها هنايا تغسل ليهم معاونين هاد الماشين، ربي يحافظ لنا عليهم ان شاء الله ويقعدوا لنا ويطول عمرهم ان شاء الله. شوفوا الشيرات هنا au même temps المرقه تاع الرشته، اللحم والحمص والمرقه هم يطيبوا، رميتهم يطيبوا، راني قارع باش طيب لي المرقه باش نسقي بها الرشته من تفور. صاي تنغسل هنا، كي تكمل ان شاء الله يا ربي ندير ال couette معاها، موراها ندير ال couette، ننشر هذه وندير ال couette. شوفوا مع غادي تشلل لي ان شاء الله غاية، parce que الماء راه يسيل. انا نبغي كي يكون الماء يسيل نغسل. دوك نغسلهم ننشرهم ان شاء الله، نوخرهم عليا ويبقاو لي الاخرين، نولي غير بشوية بشوية بشوية. مادام الحال حما. هذا le moment اللي الواحد يغسل فيه les couvertures، les couettes، يوخرهم، يبقاو غير الصوالح الخفاف بالخف يغسلهم، surtout من يكون الماء يسيل يعاون. صاي هنايا هي باغية صاي تكمل، هي باغية تطفى. C'est bon. دوك ننشرهم. Ça y est غسلتهم، دوك ننشرهم. والله يا ربي بعدا وخرتهم على روحي ريحت. هنايا دوك نشفها، نشف la machine كاع مليح، نشفها ونخليها محلولة، ما نبلعهاش باش ما ديرش الريحة، باش ما تواسيش، ما تضيحش. كاع هادو هنايا كاع نفوت هنايا un torchon، نشف كاع هذا كاع نشفه ونشف البلع ونخليها محلولة تا مع الصباح نبلعها ان شاء الله يا ربي. غسلو شابين على ما هي نافعتنا هاد الماشينه. شوفوا البنات، هاي هنايا غسلت كاع ال couettes، شوفوا خرجت شابه، تنقات كاع، تنقات بيها بالبسايد تاعها. هنايا les couvertures البنات، خرجت علامة. السما هي السمش صافية، الحال راه شباب بزاف بزاف، غير تاع تحواس. ماذا به الواحد يخرج يفوج شوية، يخرج ما يدخلش حتى للمغرب، حتى يطيح الليل باش يدخل شوية يفوج على عمره. دروك انا نروح نشوف كوزينتي كي راهي مرقتي وين وصلت، باش نفور لهم تفويره الزوجة وندهنها ونحط لهم الطابله. دوك يجوا من الجمعة يسيبوا الطابله واجدة ان شاء الله، ونفطروا ان شاء الله بالصحة ان شاء الله يا ربي. ندخل كوزينتي نشوفها، ما عندنا مهرب من الكوزينة، نقعدوا غير في الكوزينة ندور، ما طلقناش الكوزينة. معليش رانا نديرو الماكلة لينا ولوليداتنا، ربي يبارك لنا في نعمتنا ان شاء الله، في صحتنا احنا وانتوما ان شاء الله، ويحفظ لنا وليداتنا. صاي التفويره الزوجة فارت، غادي ندهن دروك، ندهن الرشته، ندهنها. ندير لها quantité تاع الدهن. نزيد الدهن. حامية جات مزربعة، كل حبة وحدها. حامية البنات، تشلفط بزاف. دوك ندريسي في ال plat تاعي، نديرها وندير ونوجد la table ونوريها معاكم البنات. صاي خواتاتي، شوفوا هنايا صاي وجدت دريسي، درت الرشته من تحت، درت الحمص، اللفت، الكابويه، درت هنايا هذا درته وحده، وهذا تاني درته هنايا كيما الاخر شاولا، زدت بيض السمان، درت اللفت، الحمص، اللحم. شوفوا المرقه هنايا الشيرات، جات شابه، جات ها هنايا. درت البرقوق هنا، درت البرقوق. وجمعه مباركة شيرات، اليوم نهار الجمعة. وشوفوا كيما هذا الطابله تاع الجمعة، ان شاء الله تكون فال تاني لاصحاب ال bac BEM اللي يربحوا، الله ينجح كاع وليداتكم. هنا درت الخضرة صاينه وحدها باش اللي بغى يزيد يزيد. الله يفرح كل واحد ويربح كاع وينجح كاع التلاميذ اللي فوتوا ال bac وال BEM. ان شاء الله ديروا لهم تاني طابله مزوقه كيما هذه ولا ما خير من هذه ان شاء الله. خواتاتي شوفوا، خواتاتي هنايا شوفوا اللحم جا طايب، كذا معاكم، جا طايب زبده. شوفوا جات حبه على حبه، وحده ما قابه اختها رشتها. شوفوا ذوقوا معاكم اخواتاتي، شهيتكم في الجنة مراها عندكم. جات بنينه بنينه والله العظيم. لا ولادي من اللي ذاقوها ولاو يبغوها، كنا مفرطين من اللي ذاقوها. حنايا صحاب الغرب ما نديروهاش بزاف، ودروك ولينا نديروها. انا في داري وليت نديرها، وليت معتمدتها، surtout ولادي ياكلوها. انا الحاجة دي ياكلوها ولادي نديرها. شهيتكم في الجنة الشيرات، وجمعه مباركة، والله يفرحكم بوليداتكم بالنجاحات تاع وليداتكم.